طويوة بن عبد الله. منين؟ برج الطويل. برج الطويل، هنا عاد. اي هنا. في بالي جاي من سيدي بوزيد ولا؟ لين بن عن جد انا لهنا. اي ما شاء الله، حتى هذه منطقة نتاع فلاحة زاد. اي عندك من هنا شطرانه وانت ماشي برج طويل شباه وكلها. ما عادش كيف قبل. لا ما عادش كي قبل، لا ما عادش كي قبل فلاحة. برشا يقولوا لي تبدلت ويا حسرة. يا حسرة بالرسم. كلها كلاتها البني هنا. كلها كلاتها البن، الا برج طويل غادي كلها البن، كلها البن كلها ولا بن اللي كانت فلاحة كلها باعت. فلاح من برج طويل مرة قال لي كي راه بنيه تتزاد يغيظني حالي. يغيثها صحيح بالرسم، اللي كانت قبل خضار ولت غادي كلها بن مان. يسامحني، غادي الفلاحة l'origine معناها نتاع الفلاحة مش عاملين، معناها الاراضي كلها ماشي وتولي بني. ايش باش يعمل اخي اللي عنده هنا قاعد يخدم هذاك هو، ايش باش يعمل؟ فما ناس بدلوا ميدان اخر، ميدان اخر. فلاحة انت حتى في الحيوان ما عادش فيه، العلف غلا وكل شيء غلا. برشا اللي كانت عندها 50 بقرة باع اشتراها وخلى اشترى باش ينجم يقيم به، كل شيء غلا. واللي تبيع فيه هذا معناها نتاعك والا؟ لا لا، شاري من السوين، دور ونمشي من السوين. ما تزرعش؟ لا لا، ما نزرعش، نمشي من السوين هذا كله. وشنو هي احوال الاسعار قل؟ هاك الاسعار، هاك تشوف بيع واللي. لفت بقداش؟ لفت 1500. سفناري. 1500، كازون 1500، البجيل 800، الكلافس 500، السلك 500. و ça va هذه الاسعار بالنسبة للمواطن؟ إيه، لو كان السوق كيما هكايا راس مالك ما عادش تلقيه، والله والله ما عاد تلقى، ما عادش تلقى راس مال، فلوس اللي شريت بها ما تلقاها. نعطيو exemple، اللفت قداش راس ماله؟ مثلا اللفت. تحب تقول bien sûr. مثلا نشري انا 50 شواط على مغادي، نشريها مثلا انا ب 1200 باش نلقى 300 في الشواط، هذيك هي الحكاية. راني جاي من برج طويل وزكي على 300 فرنك تشوف فيه. يعني سامحني، الوقفة في الشمس والقعده وهز وحمل والتعب. وروح 300. ربي من 5 وانا فايق باش جيت لهنا، تعب ما شنو كثرة المصلي على النبي. علاش الدنيا ولت هك؟ علاش؟ الدنيا لا غالب هكا، غلات الدنيا، غلات وكل شيء غلا، هكا تشوف كل شيء غلا. حتى من الخضار ولا يتعذر؟ يتعذر ما شنو، هكا تشوفها مصلي على النبي ولد خيرة ربي وولد فما تنافس في البيع وفي برشا حكايات. انت تشري مثلا بسوم، يمشي يجيب من بلاصة اخرى بسوم، يطيح عليك انت، يولي يبيع هو يبيع خير منك. برشا يقولوا لي انه الفلاحة نقصت في تونس، ربما شيء يخلي الاسعار. ما زاد ريت الدويات نتاع الخضر وكلها راهي غلات ياسر ياسر. ساعات باك دواء ولا دبوزه دواء قد هيك ب 50000، كي تقول هذه باش نشريها ب 50000 هذا ما عاد. تحملها انت. تحملها انت بالطبيعه، ما شنو. شنو حل؟ حلها الصبر، ربي ربي يفرج علينا وكاو. فماش حل. فماش حل، هو ربي اللي باش يفرج عليه الحل نتاعو. زوالي بالله كيفاش يعمل بالله؟ باش يعمل؟ باش يصبر، يجم باش يصبر. يقولوا لي يخلص في 400 ب 500 دينار، نجمش يقضي بها بالله. إيه، يا اخي تشوف بلادنا يا ودي توتي 2 ملايين، اللي عندها صغار تتقارى مش خالط، اللي عندها صغار تتقارى في الباك وهات ولمجتها وهات منا وهات منا يطلعوا الصابون نظيف. ممكن تحكي لي. ب 400 واضرب منه وهاو يتكيف هو عمل قهوة شيء ما. برشا تو سامعني، كي تشوف الضرب نتاع البنكه جاي هاي. او ياخذ في 3 ملايين و4 ملايين. حامد ربي. وهو قال لك زيدوني في الشهرية وكذا. اي هاد كيف ما عندوش حق، ما عنده حتى حق، كيف؟ تخلص 3 ملايين. 3 ملايين ما عادش تخلصها، يحب 10 ملايين. اللي بات يجري وتعب وعامل يخلص في مليون، واللي قاعد نقولوا قرا على روحه وكل شيء. البنكيجي تو ياخذ في 3 ملايين واكثر، والطبيب مثلا في سبيطار عمومي مليون و700. ايه عندهم الحق الطب تو. تو كي ترجع لي للطبيب، انا عندي شكون برجولية فما كلها قطع تمشي البر. جايني في تونس طبيب باش قاري يكسر راسه لو عن بي باش تخلص انت بمليون ونص في الزمان، ما يمشي غادي يضرب 10 و15 مليون، ما شنو كلها قطعت من البلاد هذه. عادش. غلات عليهم الدنيا. غلات الدنيا، تونس غلات برجولي، بصراحة غلات ياسر. اللي يخلص 3 ملايين يحكي هكا، مال اللي يخلص 400 دينار ايش يعمل؟ ايه، كلها اسمع، كلها ديما تعيط. تونسي ظاهر ما يحمد ربي. يا بتشرب يا ما يشي سروال يلبسه كي ب 10,000، يحب يجي سروال 150,000. اللي عنده تو يخلص يتصور ويعمل، كل حد وكيفاش.